غير بثلاثة الكيسان ديال السميده رقيقه. اجيو نحضروا هذا الخير كامل تبارك الله. هاد الحريشات كيجيو اكثر من رائعين، ساهلين واقتصاديين وكيحضروا في اخر دقيقة، يعني ما غياخذوش لكم لا الوقت ولا المجهود، والطريقة مبسطة والكميه تبارك الله كتعطينا كثيرة. غادي نحتاجو في واحد le bol غادي نديرو ثلاثة الكيسان ديال السميده رقيقه، اي كاس تعبروا به هو اللي غتعبروا به جميع المكونات. غناخذوا ثلاثة الكيسان ديال السميده رقيقه، غادي نغربلوهم، غنضيفوا عليهم واحد المعلقة صغيرة ديال الملح، وغنضيفوا شاسيه ديال ال vanille، وغادي نضيفوا جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، ومعلقة ديال الخميره ديال الخبز، وشاسيه ديال الخميره ديال الحلوى، يا اما 7 يا اما 8 غرام اللي كان متوفر عندكم. غنخلطوا هادشي كامل على الناشف بواحد الملعقة. من بعد غنضيف نص كاس ديال الزيت الرومية ومعلقة كبيرة ديال الزبدة عادية ديال البواطه، وغنحاول انني نبسبس هاد الخليط هذا، نبسبسو كامل، ما تبقاش شي حبه ديال السميده ما لاحقهاش الزيت والزبده، يعني غنخدمو مزيان حتى كتبسبس ليا ديك السميده ديالي. وغناخذ الكاس اللي عبرت به السميده غنعبر به الماء، غندير جوج كيسان ديال الماء يكونوا غير دافي، الماء غير دافي ما يكونش سخون، الماء دافي. البنات اللي غادي يخافوا انها ما يعرفوش يخدموها فيديروا غير كاس ونص، هي قد ما جات مرخوفه كتجي هشيشه واعرة، ولكن اول وحده غادي تخدم الحرشه خافت انها يعني ما تقدش تخدمها فهي دير غير كاس ونص. اما انا هنا فدرت جوج كيسان ديال العنبه ديال الماء دافي، غنغطيها بالسلوفان وغادي نخليها من 20 حتى ل 30 دقيقة كتشرب ليا هذاك الماء، وكتجي شوية يعني مرخوفه في الخدمة ديالها، ولكن راها كتجمع. فانا كنحركها في الاول، من بعد كناخذ كورات كنرش عليها السميده رقيقه، وكندير بحال الا كنلقم كسكسو، والمقله ديالي كنحطها فوق البوطه ما كنخليهاش تسخن، مباشرة كنبدا نخدم. درت هنايا المقله ديال 7 وجوه، تقدروا ديروا غير المقله العادية الثقيلة وتخدموا دوك الحريشات ديالكم في شي غلاقه ديال شي قرعه، اولا ديروا ال moule اللي كنخدموا به الحرشه، يعني cercle كيرجع لكم الاختيار. غير هذه ديال 7 وجوه فهي عملية بزاف بزاف. كندير كما قلت لكم واحد القيمة وغادي نحطها في المقله ديالي وغادي نقرصها حتى كتشد ليا الفورمة ديال المقله. البوطه مني كندير هذوك الحريشات ديالي كتكون ناقصه، فاش كندير الحريشات كنجهدها كتولي متوسطه، كنبقى مني تبان ليا نشفات من الفوق تنقلبها وتنبقى نقلب فيها حتى كنكمل الكمية ديالي كاملة. فيما نبغي ندير الحريشات كنقص، مني نقاد الحريشات كاملين فانا كندير البوطه متوسطه وتنبقى نقلب فيهم، وبالصحه والراحة. قدموهم مع المربى اولا الفروماج كيجيو رائعين.